أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيت नंबर 283 وإن كنتم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبودة فإن أمن بعضكم بعدا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم